السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Our lesson today is talking about multiplying fraction. احنا بس هنسيب شوية الديسيمال وهنخش على الفراكشن، نتكلم تاني ونرجع تاني عن الفراكشنز. طبعا السنة اللي فاتت اتكلمنا كتير جدا عن الفراكشن واخدنا انواع الفراكشن والادينج والسبتراكتنج بتاع الفراكشن. النهارده ان شاء الله هنتكلم على المالتيبلاينج الفراكشنز. الستبس بتاعتي سهله جدا ما فيهاش اي حاجه ان شاء الله. اول حاجه عندي try to simplify، انا بحاول انا اعمل simplifying للفراكشنز بتوعي before our operation. The second step, multiply the numerators of the two fractions to get the numerator of the product. And the third step, multiply the denominators of the two fractions to get the denominator of the product. طيب تعالوا بقى نشوف الكلام اللي احنا قلناه ده نطبقه في الاكزامبلز بتاعتنا. انا عندي هنا هو 7 out of 8 or 7 over 8 time 16 over 21، وطالب مني اللي انا اعمل multiply each of the following fraction. هو يجي لي السؤال يا اما multiply يا اما find the result يا اما multiply and then get the simplest form. طيب نبتدي ناخد اول ستيب عندي كانت try to simplify. هنعمل ايه هنا اهوت؟ انا محتاجه دلوقتي ان انا اجيب السمبلست فورم للفراكشنز بتوعي او اعمل simplifying للفراكشنز. هعملهم ازاي؟ باخد ال7 مع ال 21 and عايزه اشوف بقى ال 7 and ال 21 they have any common factor between 7 and 21. they have any common factor between 7 and 21. طيب نفتكر الأول يعني إيه common factor أو إزاي أجيبه بطريقة بسيطة جدا. أنا كل اللي أنا محتاجاه منك اللي إحنا نبتدي نفكر ال 7 وال 21 دول أنا ممكن ألاقيهم في أي تيبل تاني. ال 7 وال 21 دول ممكن ألاقيهم في أي تيبل، فأكيد طبعا هلاقيهم في تيبل 7. يبقى ال 7 هعملها divide 7 equal 1. 21 divide 7 equal 3. اوكي اللي انا عملته مع ال 7 وال 21 هعمله بالظبط هنا مع ال 16 and ال 8. 16 and 8 they have any relation between 16 and 8، يعني they have any common factor between 16 and 8. ولسه قايلين يعني ايه اللي انا اجيب الكومن فاكتور. انا كل اللي انا هفكر فيه ايه هو التيبل اللي انا ممكن الاقي فيه ال 16 وال 8، فطبعا هلاقي الكومن فاكتور بتاعي او اللي هلاقي التيبل بتاعي هو تيبل 8. So he will divide ال 8 by 8 equal 1 and he will divide ال 16 by 8. 16 divide 8 equal 2. اللي انا عملته ده هو ده السمبليفاي. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ هنقول 1 times 2. ليه؟ عشان هو قال لي السكند ستيب بتاعتي ايه هي؟ multiply the numerators of the two fractions to get the numerator of the product. يبقى انا هقول 1 times 2 equal 2 down 1 times 3 equal 3. طبعا ديت بالسمبلست فورم. حد ممكن يجي يقول لي طب مش ممكن بدل ما نعمل السمبليفاين اقول على طول 7 times 16 واجيب النيميريتور بتاع البرودكت وتحت هجيب ال 8 times ال 21 وهجيب الدينومينيتور؟ ماشي اوكي ما فيهاش مشكله، بس انا في الحاله ديت هعمل ايه؟ لازم اجيب بعد ما اكون جبت الفراكشن او جبت البرودكت بتاعي لازم احطه في السمبلست فورم بتاعتي. خلاص فانا بدل ما انا اعمل كده وكمان هنبقى النمبرز بالنسبه لي هتبقى كبيره 16 times 7، لا على ايه؟ طب ما انا ممكن اعمل طريقه السمبليفاينج على طول من البدايه وكده هو جاب لي البرودكت بتاعي in the simplest form. The second question I have 3 over 5 times 25 over 36. زي ما اتفقنا قلنا هياخد ال 25 مع ال 5، ال 25 مع ال 5. ها what is the common factor between 25 and ال 5؟ يعني الاثنين دول هلاقيهم في in which table؟ in table 5. يبقى both of them divide by 5. So 5 divide 5 equal 1. 25 divide 5 equal 5. Okay. And between 3 and 36, what is the common factor between 3 and 36? It's 3. So both of them divide by 3. 3 divided by 3 is 1. 36 divided by 3 is 12. Okay. And after that, I will multiply 1 times 5 equal 5. 1 times 12 is
12. طبعا زي ما بقول لكم لو احنا عملنا السمبليفاينج من البداية هنلاقي ان البرودكت بتاعه هو جالب السمبلست فورم. Question 3, I have 3 out of 4 times 5 out of 7 or 3 over 4 times 5 over 7. طيب تعالوا نشوف كده between ال 5 and ال 4 do you have any common factor؟ لا. طيب between ال 3 and ال 7 do you have any common factor؟ no. خلاص ما فيهاش أي مشكلة. يبقى دي هو جايبها لي سهلة خالص، هي جايب لي ال two fractions in its simplest form وما فيش أي relation between them. يبقى هقول على طول ال 3 times ال 5. 3 times 5 equal 15. 4 times 7 equal 28. ما نخدعش برضك، نحاول برضك نبقى مسايفين نفسينا دايما. هل between ال 15 and 28 they have any relation؟ يعني انا ممكن اجيب اساسا ليهم simplest form. نفكر شويه قبل ما نقول او لا. طبعا ديت هنا 15 وهنا تحت 28، لا للاسف. يبقى معنى كده ان هي ال 15 out of 28 ده الفراكشن بتاعي دوت in its simplest form. question 4 بقى انا عندي 1 over 8 times 2. طيب ده هنا مديني النمبر الاولاني او الفاكتور الاولاني مديهولي fraction، والسكند فاكتور بتاعي ده مديهولي whole number. ما فيهاش اي حاجه خالص. احنا طول عمرنا متعودين من primary 2 ان any whole number we can convert it to be a fraction. طيب ازاي؟ كنا على طول بنقول ان الدينومينيتور بتاعه 1. لما كنا بنقول واحنا صغننين ان اي whole number بيبقى واقف على رجليه. مين هي رجليه؟ اللي هي 1. اوكي بس يبقى تاني لما بيبقى عندي fraction and whole number ال whole number you will convert it to be a fraction. طيب ازاي؟ any whole number its denominator is 1. بعد كده هنشتغل بقى عادي between 2 and 8 do you have any relation between 2 and 8 or what is the common factor between 2 and 8? It's 2. So you will divide 2 and 8 by 2. يبقى 2 divided by 2 is 1. 8 divided by 2 is 4. طبعا هنا 1 و 1 ما فيش حاجة، هما 1. Then 1 times 1 equal 1 and the denominator is 4 times 1 is 4. خلاص يبقى البرودكت بتاعي is 1 over 4 or 1 quarter. The question 5 12 times 3 over 4. نفس الموضوع، هو مديني الفيرست فاكتور بتاعي في الاوبريشن بتاعتي مديها لي whole number. خلاص اتفقنا اي whole number علشان تحوليه وبتخليه fraction يبقى its denominator is 1. وكده بقى الفراكشنز بتوعي الاتنين موجودين ما فيهاش اي حاجه. between 3 and 1 طبعا هو 1 فخلاص هي in its simplest form. طيب between 12 and 4 12 and 4 do you have any common factor between 12 and 4؟ الاتنين ممكن الاقيهم في table 4 means the common factor is 4. So both of them divide by 4. يبقى 12 divided by 4 is 3. 4 divided by 4 is 1. بعد كده هنعمل ايه؟ You will multiply the numerator. 3 times 3 equal 9. 1 times 1 equal what? 1. ايه ده؟ دي 9 over 1 اللي هي مين؟ اللي هي 9. صح كده؟ طيب. question 6 I have 5 over 6 time 7 and half. ده انا عندي الفيرست فاكتور بتاعي هو fraction عادي، اما السكند فاكتور بتاعي ده mixed number مفيهاش اي حاجه خالص. احنا كل اللي احنا هنعمله you will convert the mixed number to be improper fraction. فاكرين كنا بنحلها ازاي؟ ننزل بس اول حاجه ال 5 over 6 طيب كنا بنحول ازاي الميكسد number to be fraction. الدينومينيتور don't touch the denominator 2 and my numerator is 2 times 7. 2 times 7 equal what? Equals 14. 14 plus 1 equal 15. بس كده اتحولت خلاص. طيب هنعمل ايه بعد كده؟ بقى عندي دلوقتي 2 fractions. خلاص هنجيب برضو simplify 15 وهنا ال 6. What is the common factor between 15 and 6؟ الاتنين دول ممكن الاقيهم في اي table في table 3. So the common factor is 3. So both of them divide by 3. 6 divided by 3 is 2. 15 divided by 3 is
5. طب between 5 and 2 do you have any common factor؟ لا ما فيش، يبقى خلاص. So 5 times 5 equal 25. 2 times 2 is 4. بس احنا بس نستنى شوية. 25 over 4. 25 over 4 ده طبعا improper fraction، واحنا برضو من السنة اللي فاتت متعودين ما ينفعش خالص اسيب improper fraction كده في حاله. طب هنعمل فيه ايه؟ هنضطر ان احنا نحوله ونخليه mixed number. طيب how can you convert the improper fraction to be a mixed number؟ كنا على طول بنروح بنجري وبنمسك في مين؟ في اللونج division بتاعتي. Here is 25. يبقى 25 over 4. يعني هعملها ازاي؟ يعني بقول دلوقتي 25 divide by 4. What is the number? When you multiply by 4 you will get 25 or closer to 25. It's 6. ليه؟ عشان 6 times 4 equal 24. So 6 times 4 equal 24, and after that you will subtract 5 minus 4 is 1. طبعا كنا بنقول ان ده الهول نمبر، وكنا بنقول الريميندر بتاعي ده هو ده اللي احنا هنحطه فوق as numerator. يبقى 25 over 4 اهوت. مين الكوشنت بتاعي؟ هو دوت الهول نمبر بتاعي، يبقى ده 6. والدينومينيتور زي ما احنا متفقين على طول we cannot touch our denominator، يبقى الفور هي الفور، وباخد الريميندر بتاعي بحطه هنا، هيبقى 6 and quarters. Question 7. I have 1 and 3/4 times 1 and 2 over 7. هنعملها ازاي؟ ايه ده انا عندي الاتنين mixed number. خلاص هي بقت لعبتنا سهلة، مفيهاش اي حاجة. Just you will convert the mixed number to be improper fraction, and the second mixed number also you will convert it to be a fraction. يلا نشوف. And the first factor here, denominator, don't touch the denominator. النيميريتور بتاعي هنجيبه ازاي؟ كنا بنقول ال 4 times ال 1. 4 times 1 equal 4. 4 plus 3 is 7. Then time for the second factor is 7. Don't touch the denominator. طيب النيميريتور بتاعي 7 times 1. 7 times 1 is 7 plus 2. But 7 times 1 is 7. 7 plus 2 is 9. خلاص بقى عندي دلوقتي 2 fractions عادي خالص هنعملهم بنفس الطريقة اللي اتعودنا عليها. 7 and 7. طبعا الكومن فاكتور بتاعي هيبقى هو مين؟ ال 7. يبقى both of them divide by 7. 7 divide by 7 is 1. 7 divide by 7 is 1. طيب here 9 and 4. Do you have any common factor between 9 and 4? لا مش عارفة الاقيهم خالص، هما الاتنين في نفس التيبل. يبقى كده خلاص 9 times 1 is 9. 4 times 1 is 4. نبتدي نركز شوية. ايه ده improper fraction، واتفقنا improper fraction ما ينفعش اسيبه في حاله كده خالص، هضطر ان انا اعمل ايه؟ اروح اجري وانادي على اللونج ديفيجن بتاعتي. Nine divided by 4. What is the number when you multiply by 4 you will get 9 or closer to 9؟ هنلاقي طبعا مين؟ 2. ليه؟ عشان 2 times 4 equals 8. Then you will subtract 9 minus 8 is 1. يبقى أنا عندي ده هيبقى الهول نمبر بتاعي is 2. الدينومينيتور is 4. والنيميريتور اللي هو مين؟ الريميندر بتاعي. Question 8. I have 6/10 time 1/2. ده أنا عندي الديسيمال وعندي fraction.
مفيهاش اي مشكله. انا عندي في الكويشن ده عندي طريقتين للحل، يا اما هنحول الديسيمال ونخليه يبقى فراكشن، يا اما الفراكشن بتاعي دوت لو الدينومينيتور بتاعي هو عنده اساسا ليه فرنس نمبر، يعني ممكن اللي انا احوله لديسيمالز بطريقه سهله، اتس اوكي. يبقى انا ممكن ان انا احول الفراكشن بتاعي دوت ان هو يكون ديسيمال، وكده هنعمل التو ديسيمال نمبر هنعملهم ملتبلاي عادي خالص. يا اما اللي انا زي ما قلنا في الاول طريقه اللي انا convert الديسيمال to be fraction. طيب اسهل لي طبعا اللي انا احول الديسيمال اللي احنا نخليه يبقى fraction. طبعا 6 tenth معناها 6 over 10 time الهاف زي ما هي كده. خلاص المشكله كانت عندي في الديسيمال بتاعتي، حولتها وخليتها بقت fraction. بعد كده بحل بنفس الطريقه بتاعتي between ال 1 and ال 10. خلاص انا دايما اول لما الاقي 1 يبقى انا كده اهوت خلاص، انا يعني بتسيبه زي ما هو كده في حاله خلاص. طيب هنا between ال 2 and ال 6 نبتدي نفكر do you have any common factor between 2 and 6؟ طبعا، اللي هو مين؟ اللي هو 2. so you will divide 2 and 6 by divided by 2. يبقى 2 divide 2 is 1, 6 divide by 2 is 3. and after that you will multiply the numerators. 3 times 1 is 3 and the denominator 10 times 1 is 10 وهيبقى 3 out of 10 or 3 over 10. يا رب يكون اللسن كده يبقى سهل وهو ما فيهوش اي حاجه ان شاء الله. ده طبعا الهوم ورك بتاعنا. السلام عليكم ورحمه الله.